Bonjour à tous, aujourd'hui dans Total Botola on décortique la 20e journée du championnat marocain. On revient sur l'IR Tanger qui ne flanche toujours pas, mais aussi sur les clubs de Rabat qui ont pas mal de soucis. Bonjour Elias. Bonjour Maïma. Nouvelle journée mais pas de nouveau leader. Tanger est toujours en tête du classement avec 40 points, bien à l'aise, elle a passé les gros tests. Quel est le secret de cette réussite؟ فريق اتحاد طنجة بدا كيبين على شخصية البطل، كيعرف كيفاش يتعامل مع المباريات. فأما فريق الرجاء حصل على نقطة بمدينة الدار البيضاء اللي كانت مهمة. الآن حقق نتيجة الفوز في آخر دقائق ديال المباراة، كيبين أنه الفريق باغي وطامح أنه يتوج باللقب. عنده مباريات قوية في الجولات الأخرى، غيواجه الفريق الثاني اللي هو حسنية أكادير، عنده مواجهة أيضا مع فريق الجديدي اللي كيبين أنه في المستوى هذا الموسم. عنده مباراة أيضا أمام فريق الوداد. هذه مباريات كاملة صعبة، لكن أنه كيبان لي أن فريق اتحاد طنجة حاليا هو الفريق الأكثر قوة والأكثر اللي عنده شخصية باش يتوج باللقب ديال هذا الموسم هذا. Le Hassani et l'IRT sont en forme, ils ne jouent pas de compétition africaine. Est-ce que c'est un avantage pour eux? Parce que le reste des équipes du haut du tableau, Jdida, Wydad, Raja, jouent la Champions League et la Coupe de la CAF. نعم، فهذا بالنسبة للفريق اتحاد طنجة أو حسنية أكادير عامل إيجابي. فالفريقين مركزين فقط على البطولة، عندهم مباراة في الأسبوع، ما عندهمش كثرة مباريات. المدربين واللاعبين مركزين فقط على البطولة، الشيء اللي يقدر يساعدهم ويساهم في يخليهم في المراكز الأولى. في المقابل انا كنشوف الفرق الاخرى اللي مشاركه في المنافسات الافريقيه، كنشوفوا ان كثره المباريات، الضغط ديال المباريات كيصعب عليهم المأموريه، النتائج ما كتكونش دائما في الطريق الايجابي. دونك نقدروا نقولوا ان فريق اتحاد طنجة والحسنية اكادير عندهم عامل ايجابي اللي هو انهم هذا الموسم ما مشاركينش في المسابقات الافريقيه. هما محفزين باش ياخذوا بلاصه في المسابقات الافريقيه العام. بيان سور الا بقاو في المراكز الاولى راه سواء فريق طنجة ولا الحسنية اكادير غيلعبوا احدى المسابقات الموسم القادم. On revoit les buts du match IRT KACM. تاكلوتي خالد اسقط كيسترجع كره لخالد الصروخ. هذه فرصه لفائده فريق اتحاد طنجة بواسطه احمد حمودان رفع الكره داخل المعترك الراسيه. الهدف الاول لفائده فريق اتحاد طنجة بواسطه احمد حمودان، يجي على بعد 10 ديال الدقائق من نهايه بدايه المباراه بعد محاوله كانت خطيره لفائده فريق اتحاد طنجة اللي واصل البحث عن الهدف. المتابعه الجميله لاحمد حمودان والهدف الاول لفائده فريق اتحاد طنجة، وفرحه كنقول بانه هستيريا في المدرجات بالملعب الكبير بطنجة. يعني فريق اتحاد طنجة لن يتمكن. On enchaîne avec les clubs de Rabat. Donc l'AS FAR et le FUS sont classés 8e et 9e avec 28 points chacun. Ils ont des problèmes à remonter la pente. Finalement, qu'est-ce qui cloche du côté des FAR? Parce que le budget y est, il y a des joueurs assez talentueux. Quel est le souci? لو فري سوسي ديال فريق الجيش الملكي هو الاستقرار الفني. فمن بدايه الموسم كان عزيز العامري، الان خيري، كل موسم كنشوفوا نفس السيناريو، ما كيستقروش على مدرب واحد. كل مره كيجي مدرب كيغير تشكيله كامله، كنشوفوا ان اللاعبين ما كيبقاوش، كيجيو 10 ويمشيو 5 يجيو 6. هذا الشيء كلها عوامل ما كتساعدش فريق الجيش الملكي على العوده للساحه الوطنيه والافريقيه. الجيش عنده مشكل في الهجوم، هو من بين المشاكل ايضا خط الدفاع. ففريق الجيش الملكي كيتلقى 3 الهزائم متتاليين امام فريق الوداد، امام فريق الكوكب، وامام الدفاع الحسني الجديدي. فهذه نتائج صعيبه على الجمهور ديال الجيش اللي كيطالب ان الفريق يرجع كيف ما كان من قبل على المستوى الوطني والافريقي. كان كيلعب كره حثيثه، فريق كان كيلعب كره جميله. الان كنشوفوا انه تراجعت النتائج ديالو بسبب عدم استقرار التقني. كل مره مدرب لاعبين كيجي، كل مدرب كيجي كيحاول يدير التشكيله ديالو، كيلعب بالطريقه ديالو، كيجي مدرب اخر. هذه كلها عوامل ما كتساعدش الفريق على الاستمرار في النتائج الايجابيه. فيما كنشوف ان مدرب كيجي كيبان نتائج ايجابيه، كتراجع شيئا ما، كيتغير. هذه كلها عوامل ما تساعدش وما غاديش تخلي الفريق يرجع. حتى الاداء ديال اللاعبين كيكون في بعض المرات كيكون متدهور. كنشوفوا بان الطونغارا ولا بزغودي ولا الفقيه زعما لعابه اللي عندهم مهارات، انما علاش ما كيبقاوش في واحد النيفو اللي مزيان؟ في المستوى ديال البطوله تقريبا جينا نشوفوا المستوى ديال البطولات اللاعبين. فاللاعب المحلي
اللاعب ديال البطوله بصفه عامه ماشي غير فريق الجيش، في كل الماتش كنلقاو ماتش كيعطيك ماتش ما كيعطيكش، فهذا جاي العامل النفسي ايضا عامل ذهني. كنشوفوا اللاعبين في مباراه الى تلقاو هزيمه ما كيرجع في المباراه الجايه كيبقى دائما ذاك الضغط، سورتو كو الجمهور ديال الجيش جمهور كيبغي النتائج، كيبغي الفريق يرجع. هذه كلها عوامل كيحضر بقوه في الملعب. نعم، وكيبغي الفريق ديالو انه يرجع للنتائج اللي كان من قبل، الضغوطات اللي كيمارس عليهم. هذه كلها عوامل كتخلي الفريق ديال الجيش الملكي كيتلقى ضغوطات خصو يخرج منها في اقرب وقت، الا بغى على الاقل يقلب على احدى المراكز ديال المؤهله لاحدى المسابقات الافريقيه، او لا بغى انه يكون فريق المستقبل. On passe aux voisins. Donc côté Fatih, on mise un peu plus sur le Made in Fus. On regarde le reportage de Salah Merani et Saïd Bouchret. قرر وليد الركراكي مدرب نادي الاتحاد الفتح الرياضي الذي يحتل المركز التاسع على سبورة الترتيب العام اشتراك لاعبين شباب في المباريات المقبلة من البطولة الوطنية الاحترافية لكرة القدم، بعد أن صرح الفريق مجموعة من ركائز أساسية كأحمد جحوح، محمد فوزير، عبد السلام بن جنون، وذلك من أجل تكوين فريق جديد قادر على إنهاء الموسم في أحد المراكز الأولى. بدينا مزيان سورتو مع لا كوب دافريك و تشامبيون سيغ عرب، وبدينا مزيان البطوله، كنا غاديين مزيان. بعد مور ليليميناسيون مع تي بي مازيمبي و لي بليسيور ديال سكوما ما عاونوناش باش نبقاو لقدام. الحق سي ان بون بروميير بارتي دو سيزون، وصلنا في لي زوبجيكتيف اللي كنا باغيين، هي نلعبوا دخلنا شويه لي جون ديالنا باش يولفوا على البطوله، وهاهما دابا بزاف من عندهم بداو لا بلاص ديالهم في الفرقه، دونك حنا غاديين. وهذا العام عندنا لا ترانزيسيون، مشاونا بزاف د اللعابه، فوزير، نايري، بن جلون، القناوي، جحوح، دونك بزاف د اللعابه ديكسبيريونس. عندنا بروجي مع الكلوب، هي ولاد فرقه وولاد مدرسه الكره ديالنا، علاش عندنا سون دو فورماسيون اللي جديد دابا عام ونص. La démarche du FUS est à double tranchant, donc tu prends le pari d'attendre tes jeunes, tu prends aussi le pari de stagner dans la Botola. Est-ce que c'est un pari risqué pour toi, Elias? إلا قلنا فريق الفتح الرباطي فهذه منذ سنوات كيعتمد سياسة التشبيب، أنه كيحاول يعتمد على المركز ديال التكوين ديالو، أيضا كينتدب لاعبين شباب من عدة مراكز ديال التكوين في المغرب من عدة الأندية. فريق الفتح الرباطي هذا الموسم إلا نقدروا نقولوا ركز على التشبيب وهذا، الا انه غيربح فريق المستقبل كيف ما كان هذه 4 سنوات كان كينافس على البطوله وفي منافسات الكاف ايضا. الان من بعد ما صرح العديد من اللاعبين منهم باتنا، منهم جحوح، ماهيري، العديد من اللاعبين، فوزير، والعديد من اللاعبين. الان كنشوفوا انه كيعتمد سياسه ديال التشبيب، سياسه كما قلتي انها تقدر تكون في صالح الفريق او مش في صالح ديالو، خاصه انه قدر يقضي موسم او موسمين في تكوين الفريق. انا بالنسبه لي كنقول ان هذه سياسه صحيحه، فجميع الفرق الانديه ديال العالم كنشوفوا ان دائما الفرق العالميه كتعتمد على هذه السياسه ديال مراكز التكوين، كتنتدب لاعبين شباب قبل ما يبرزوا او كيجيو فريق الفتح اللي كيعطيو الفريق اضافه كبيره اللي كتقدر تخليهم انهم ينافسوا مستقبلا على العديد من الواجهات. Donc pour toi c'est que du positif. بيان سور، فإلا اعتمدت على التشبيب فهذا امر ايجابي، فكاع الانديه كنتمناو ان كاع الانديه تعتمد على هذا النهج هذا، تكوين، انتداب لاعبين شباب سواء في افريقيا سواء في المغرب، فهذا الشيء كامل غادي يخلي غير الفريق انه في المستقبل يكون فريق جاهز، ماشي نشوف انا فريق واحد لقيته كيوصل كما كنشوفوا دائما انا فريق كيوصل للواجهه ديالو على المستوى الافريقي البطوله، من بعد كنشوفوا النتائج ديالو كتراجع لانه ما كيكونش ما عندوش سياسه تشبيب. انا اللاعبين اللي كيكونوا في ديك الساعه الا مشاو انتقلوا للانديه اخرين كنشوفوا الفريق كيولي كيتراجع المستوى ديالو، وهذا شيء غير مقبول في كره القدم. الفتح رجع خطوه للوراء باش يتقدم 2 خطوات للقدام. فوالا اكزاكتومون. 8 buts marqués en autant de matchs. On regarde les tableaux. Lors de la 20e journée de la Botola, le Raja a chuté à Agadir 1-0, l'IRT a vaincu le KACM, l'AS FAR a perdu contre le DFR, alors que le WAC et le MAT se sont quittés sur un score nul et vierge. L'IRT reste leader du classement avec 40 points, le USA suit de près,
et le Raja est 3e. Le WAC est 6e avec 29 points. Le RAC, lui, est toujours lanterne rouge avec 12 points. Ce week-end, le KSM reçoit le USA alors que l'IRT se rend chez l'AS Far. La 21e journée est marquée par le report de 4 rencontres vu que certaines équipes sont engagées en compétition africaine. A noter qu'après cette journée, la Botola sera suspendue jusqu'au 31 mars car le rassemblement de l'équipe nationale démarre lundi prochain. Merci Ilyes. Merci. Merci à tous. À la semaine prochaine. باش تبقاو على اطلاع على جديد الرياضة الوطنية والعالمية تيليشارجيو لابليكاسيون لو 360 سبور متوفرة على اب ستور وبلاي ستور وما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب لو 360 لايف.